كخلاصة عندما ناقش علماء الأصول مفهوم الدليل كانوا واعين أشد الوعي بما لهذا المفهوم من أثر في الاجتهاد الأصولي. إذا رأينا من خلال التعريفات أنهم يحددون الدليل ويقصرونه على النظر الصحيح، ولا يعتبرون الدليل دليلا إلا إذا كان الناظر قد حصل شروط النظر وأسبابه، شروطه المنهجية وشروطه المعرفية، بمعنى أن يكون عارفا وقادرا على النظر في الأدلة. والذي لا يستطيع النظر في الأدلة كما حددناه مفهوم النظر أن يستطيع ترتيب قضايا على نحو معين بحيث ينتهي من هذا الترتيب إلى نتيجته، هذا لا يمكنه أن يزعم بأنه قادر على النظر في مصادر الشرع، ولا قادر كذلك على استفادة أحكام أو مضامين هذا الشرع ولا أحكامه. قلنا الأدلة. أول دليل نتحدث عنه عادة هو دليل القرآن الكريم، فنقول القرآن الكريم دليل. لاحظوا القرآن الكريم دليل. لاحظوا التعبير، لا نقول أدلة، لاحظوا نقول القرآن، ولكن عندما نصفه بالمفرد دليل، ونقول السنة النبوية ونصفها بأنها كذلك دليل. وممكن أن نقول ولما لا يوصف الأمر بالأدلة؟ لا، دليل بالمفرد. ولكن القرآن الكريم إذا أخذنا الآية الوحيدة تكون دليلا، وإذا أخذنا القرآن كله يسمى دليلا. إذا ما الفرق بين الأخذ بالآية الواحدة والأخذ بكل القرآن فيكون دليلا؟ يقول العلماء بأننا عندما نأخذ الآية الواحدة فنسميها دليلا، معنى ذلك أننا نقصد بهذه الآية لأن الدليل هذا في اللغة ما بغيناش نشيروا له باش يبقى، لأن مفهوم الدليل في اللغة يفيد معنى الإرشاد ويفيد معنى الهداية. إذا جئنا مثلا الدليل، إذا أخذنا شخصا مثلا أنا لا أعرف مثلا مدينة برلين وأخذني الشيخ أو أسامة ففي زيارة يريني هذه كذا، ماذا يسمى بالنسبة لي؟ دليل. هو دليلي بمعنى هو الذي سيرشدني وهو الذي سيهديني. إذا الدليل هو إذا بالنسبة لنا الشرع في ماذا؟ فيه هداية وفيه إرشاد. إذا بهذه الأدلة فالنص الواحد يهديني إلى ماذا؟ يهديني إلى الحكم، يهديني إلى المعنى، يهديني إلى المضمون. وكذلك النصوص عندما هذا الجميل في الخطاب الإسلامي هو أننا نأخذ، وقد استمعنا إلى خطبة اليوم وكيف أن الشيخ استدل على مسألة واحدة وهو مسألة الزيغ في الإفتاء وفي القول في دين الله بغير علم. ونعرف أن هناك نصوص كثيرة في هذا الباب، باب القول في الدين بلا علم. إن الله الحديث المألوف إن الله لا يقرأ العلم انتزاعا، لا ينتزع العلم انتزاعا من صدور الحق ولكن يقع بقبض العلماء. ممكن أن يأتي للنتيجة. النتيجة ماذا قلنا؟ النتيجة ماذا تسمى؟ هل لازم أم ملزوم؟ لا، لازم. دابا نقول الأسئلة، دابا نبداو نسولو. إذا النتيجة لازم، وتأملوا معايا. النتيجة مقدمها دابا العلاقة لا تكون عكسية، قلنا العلاقة تكون متقدمة من ماذا؟ من الملزوم في اتجاه اللازم. الملزوم في الشرع ليس بالضرورة أن يكون نص آية واحدة ولا أن يكون حديثا واحدا، ولكن الملزوم قد يكون الكثير من النصوص، ولكن هذه النصوص فيما بينها تتضافر وتتكاثف وتتساند لتؤكد لنا النتيجة الواحدة. ولذلك نقول للآية الواحدة دليل، ونقول للآيات الكثيرة دليل، ونصف القرآن الكريم كله بأنه دليل بالإفراد. والذي
يضاف هنا هو ماذا؟ هو أن صفة الدليل هنا أو صيغة الدليل هي ما يضاف لأن صيغة مبالغة، وهي على صيغة فعيل. وصيغة فعيل في اللغة العربية كنعطينا الغاية في الإرشاد، بمعنى أن الإرشاد مراتب، فهناك المرشد مرشد آلي، ولكن عندما نقول دليل بمعنى أنه أبلغ ما يكون في الإرشاد وفي الهداية. إذا كخلاصة النص الواحد، وهذا لاحظنا في الخطبة، النتيجة كانت واحدة، نتيجة الإنكار على الذي يقول في دين الله بغير علم ولا هدى. ولكن الذي راكمه الأستاذ للوصول إلى هذه النتيجة هل كان نصا واحدا؟ لا، كانت هناك نصوص كثيرة، وبالإضافة إلى النصوص هناك وقائع وقضايا وحوادث ناتي بها. إذا أنت عندما تستدل في المجال الشرعي الأصول لا تحتاج فقط إلى دليل واحد، بل كل ما ستركبه يعد في ماذا؟ في مستوى الدليل أو في مقابل الدليل، ولكنك على الحقيقة لم تأخذ بنص واحد وإنما أخذت. ولذلك سمي كما قلت القرآن الكريم كله دليل، لأن غاية ما ينتهي إليه المسلم وأنه يهتدي بهذا القرآن الكريم إلى ما يصلح حاله في الدنيا وما يصلح حاله في الآخرة. إذن القرآن الكريم دليل، والسنة النبوية دليل، وسنأتي إلى بعض تفصيلات هذا الأمر. والإجماع كذلك دليل، والقياس كذلك دليل، والمصلحة المرسلة كما هي عند، وهكذا. إذا كل هذه الأمور نسميها ماذا؟ نسميها دليل، وتجمع إذا نظر إليها بهذا الإجماع تجمع على أدلة. كاين اللي كيجمع على دلائل، وهذا ليس صحيح، لأن الدلائل هي المفردها دلالة، ولكن أدلة مفردها دليل. الدليل جمعه أدلة، والدلالة جمعها دلالات أو دلالات أو هنا كنتكلموا على الأدلة الشرعية. إذا القرآن الكريم ربما السي أسامة شوية تعريف القرآن الكريم. أنا أعتقد بأن تعريف القرآن الكريم، وهذا القرآن الكريم كتاب الله تعالى المنزل على نبيه بواسطة جبريل عليه السلام، المبدوء بسورة الفاتحة مختوم من سورة الناس، والذي هو غايته وإرشاد هذه الأمة، نزل تواترا. إذن هذا تعريف القرآن الكريم، والكلام أن القرآن الكريم يحتوي على الكثير من الأحكام المتعلقة سواء بحياة الإنسان التعبدية، أو حياة الإنسان في علاقته بالغير، أو حياة الإنسان في علاقته بأسرته، حالة المجتمع الإسلامي في علاقته بالمجتمعات الأخرى، سواء في حالة السلم أو في حالة الحرب، وجملة من الفضائل الخلقية التي ينبغي أن يتمسك بها المسلم إلى غير ذلك من المسائل التي يحتاج. فقط عندما نتحدث في القرآن الكريم وتاريخ القرآن الكريم، هناك مجموعة من العلوم المتعلقة بالقرآن الكريم كنص. مثلا عندما يتعلق الأمر مثلا بتاريخ القرآن، نحن في القرآن الكريم لا يمكننا أن نتحدث عن نصوص القرآن كيف تتكاتف فيما بينها وكيف تتشارح إلا إذا كنا نعرف الأسبق والسابق والمتأخر. فالنص الأول الذي نزل وآخر ما نزل، والمحكم والمتشابه، يعني الذي هو واضح الدلالة والذي ليس واضحا الدلالة، المكي والمدني، أسباب النزول، إلى هذه الأمور كلها متعلقة بتاريخ القرآن الكريم. لماذا؟ لأن هناك أحكام تتعلق بما يسمى بالنسخ، أي أن هناك أحكام في المحل، مثلا تحريم الخمر، أن تحريم الخمر في قول الله إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام، هذه نص أخير وجاءت قبله نصوص، وهذه النصوص كانت تتدرج إلى، بمعنى أن في القرآن الكريم نفسه كاين مجموعة من العلوم. حنا نتكلموا بالإجمال، نتكلموا على الأدلة. هذا الدليل الأول. الدليل الثاني